الله يمسيكم بالخير. ومع موسم البرد والكحة والأشياء هذه، من الأشياء الرائعة جدا من الأشياء المنزلية للمساعدة على مكافحة الكحة العسل. ممتاز جدا. ليش؟ لأنه موضعيا يجي في المكان، ما تحس ألم من هنا في النص، هذا مكان أن الفيروس لما جاء مثل ما سوى فيني ودخل الجسم. العسل ممتاز جدا. الزنجبيل ممتاز جدا. الكركم رائع جدا. الثوم أيضا رائع جدا. الجوافة أيضا رائعة جدا. هذه كلها مساعدة جدا لمكافحة والتخفيف من الكحة.